السلام عليكم، مرحبا بكم في بي تي بي فابور. اليوم غادي نشوفوا لا فورماسيون ديال الدي ام ونحاولوا نشتغلوا على السيزايمون في الفيديو 17. فبالنسبه للسيزايمون انت كتكون عندك واحد لابوتر، نفترض واحد لابوتر فيها جوج ديال لي زابوي سامبل. بالنسبه لهاد لابوتر هادي اللي غادي تكون مستطيله، يعني نحاول نرسمها 3 دي واخا. دونك هاد لابوتر هادي اللي طبقنا عليها واحد لا فورس اللي هي اف. مزيان نقولوا هاد لافورس هادي فيها واحد 30 كيلو لا بلا ما نحددو حنا كاع سميتو شحال فيها باش ما نحسبوش. لا نفترضو حنا طبقنا عليه واحد لافورس واخا. دونك هاد لافورس هادي تعطيك هنا واحد لا سيكسيون. بالنسبه لهاد لا سيكسيون هادي يعني غادي تكون دايره بحال هكا. فبالنسبه لهاد لا سيكسيون هادي يعني هنايا بالنسبه حيت عندنا لابوتر مستطيله، دونك كتعطيك واحد لا سيكسيون بحال هكا. يعني نفترضوا هاد لا سيكسيون هادي فيها 20 سنتيم على 30 سنتيم واخا. كاينين شي خطرات كتكون عندك واحد لابوتر افترضوا اللي هي غادي تكون مدوره واخا. يعني هنا خرج ليها الدومين ديال البي تي بي، ممكن تلقى هادشي في الناس ديال اف اس تي ولا الناس ديال البي تي اس. دونك نهضروا حنا بصفه عامه. دونك كتكون عندك هادي هي لا سيكسيون ديالك واخا. نقولوا عندك هنا واحد الشعاع ديال 30 سنتيم، يعني عندك هادي لا سيكسيون. نقولوا واحد الار هذا اللي غادي يساوي واحد 30 سنتيم. مزيان ما عليناش. فدابا هنا فهاد السيزايمون هذا انت كتحسب واحد لا كونترينت، وهو كيعطيك واحد لا كونترينت ادميسيبل اللي كيكون حاده لابوراتوار. نفترضوا حنا هاد لا كونترينت ادميسيبل، يعني نفترضوا حنا هاد لا كونترينت ادميسيبل هي كتكون معطيه في التمارين 0.8 ميغا باسكال واخا. دونك شنو كيبقى لك تحسب؟ كتحسب انت غير هاد لا كونترينت هادي واخا. يعني بالنسبه لهاد لا كونترينت هادي بالنسبه للتريونغل، يعني في اودي بالنسبه للمستطيل شنو هي 2/3 مضروبه في تي ماكس على لا سيرفاس. وبيان سور لا سيرفاس هنايا هي ا فوا بي واخا. اما فاش كتكون عندك الدائره، عندك عاوتاني الكونترينت ديالها شنو هي 3/4 مضروبه في تي ماكس على لا سيرفاس ديال الدائره اللي هي بي مروه في ار اس 2 واخا. نتمنى يكون مفهوم. ديزولي ماشي 3/4، 4/3. نتمنى يكون مفهوم. دابا هنا في هذا المستطيل هذا اللي عندك شنو عندك نحاولوا حنا نفترضوا هاد التي ماكس هادي اللي كنحسبوها في لي زيفور طرونشون ابري ما نحسبوا ار او ار بي، وكنحسبوا لي زيفور طرونشون يعني التي ماكس ديالهم. نفترضوا حنايا هاد التي ماكس هاد نعطيوه حنا مروسنا صافي، نعطيو حنا واحد فهاد لي دوني هادو. هاد التي ماكس هادي نعم اسيدي فيه واحد 30 كيلو نيوتن واخا. يعني هاد تي ماكس تا هو اللي عندنا فيها 30 كيلو نيوتن، وهاد لا سيرفاس هادو لي ديمونسيون د لا بودر هما دو عندك 20 و 30. فدابا انت الحاجه اللي خصك ترد ليها البال هي بلي هاد لا كونترينت هادي شنو كتخصك باش تخرج لك؟ خصك تخرج لك بالميغا باسكال. يعني خص هادي تخرج لك بالميغا باسكال باش تقارنها مع هادي. الا لقيتيها صغيره راه مزيان، لقيتيها كبيره كتعاود تريديمونسيوني لا سيكسيون ديالك. فهادي باش تخرج لك من الميغا باسكال، هاد تي ماكس هادي خصها تكون بالنيوتن. ركز مزيان بالنيوتن، وهادي غتكون بالمليمتر حيت هادي راه سيرفاس بالمليمتر أس 2 واخا. دونك هنايا شنو غادي نديرو؟ غنديرو 2/3 2/3 مضروبه في تي ماكس. تي ماكس شحال هي؟ تي ماكس هي 30 كيلو نيوتن. وشنو هي 30 كيلو نيوتن؟ دونك عندك نيوتن، عندك ديكا نيوتن، عندك واحد لو بوان خاوي، وعندك الكيلو نيوتن. مزيان. دونك حنا هنايا شنو عندنا 30 كيلو نيوتن. عندك 30 كيلو نيوتن يعني شحال كتساوي؟ يعني كتساوي 30,000 نيوتن. مزيان باش نلقاوها بهادي.
دونك عندك هنايا 30 ألف نيوتن. مزيان. واخا وشنو عندنا عاوتاني؟ عندك قالك اسيدي طلب لك هنايا المليمتر، وحنا هاد لي ديمونسيون هادو عندنا بالسنتيمتر. شنو كنعرفوا على المليمتر؟ شنو اللي مورا المليمتر؟ عندك مورا اودي الله ينعش، عندك مورا السنتيم ومورا الديسيمتر عاد المتر. واخا دونك حنا هنايا شنو عندنا 20 وعندنا 30. دونك عندك 20 سنتيم تتحول للمليمتر هي 200، و30 سنتيم تتحول للمليمتر هي 300. دونك هنا لا سيرفاس شنو غادي تكون؟ غتكون عندك 200 مضروبه في 300. واخا نتمنى يكون مفهوم. كتجي لهنا شنو كدير اختزالات، عندك هذا وهذا وهذا وهذا، عندك هنا 4 د الزيروات، وعندك عاوتاني هنا وهنا وهنا حتى هنا 4 د الزيروات. شنو كتبقى لك؟ كتبقى لك 2 على 3 مضروبه في 3 على 2. دونك 2 على 3 مضروبه في 3 على 2 بلاتي 2 على 3. لا هنا ماشي 3، هنا عندك 3 وعندك 2 في 3 هي 6. ديزولي، عندك 2 على 3 ياك، 2 على 3 مضروبه الفوق في 3 على 6 كتعطيك 0.33. 0.33. وبالنسبه للوحده شنو قلنا على الوحده؟ هي ميغا باسكال. دونك الوحده ديالها هي ميغا باسكال اللي ديجا حسبنا. ابري كتقارن هاد 0.33 اللي هي الكونترينت اللي عندك مع هاد الكونترينت ادميسيبل. الا لقيتيها صغار مزيان، لقيتيها كبر خصك تعاود تشوف واش كدير تقول لهم لا بوتر ني با ستابل او سيزايمون، يعني خصك تعاود تريديمونسيوني لا بوتر ديالك. دابا غادي ندويو على هادي فاش كتكون، يعني كيف ما قلنا فاش كتكون دائره. يعني عندك هنايا 4 على 3 مزيان. عندك الطي ماكس قلنا هي 30 كيلو نيوتن، يعني هي 30,000 مقسومه على لا سيرفاس اللي هي بي مضروبه في ار اس 2. بالنسبه لار اس 2 هنا الار عندك هو 30 سنتيم، يعني 30 سنتيم خصك تحولها للمليمتر، يعني هي 300 مضروبه في 300 الكل اس 2. نتمنى يكون مفهوم. يعني كدير 4 على 3، يعني عندك 4 على 3 مضروبه يعني مضروبه في بي مضروبه 300 مضروبه في 300 تلقاو كلشي في 2. يعني هادي ديزولي هنا راه دايخل النهار هذا هنايا ماشي 300. دونك هنا عندك 300 أس 2 بي، دونك في ار هي 300 أس 2 اللي تساوي 0.14 بيان سور ميغا باسكال، وكتقارنها مع سيغما ادميسيبل اللي عطاوك. دونك بالنسبه لا فيديو حتى لهنا غادي يسالي، نتمنى يكون مفهوم. بالنسبه للفيديو الجاي ان شاء الله نشوفوا حاجه وحده اخرى.